السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هاي مدخل الشقة. اليوم خلصنا بيوت النور، الجبس والديكورات. هاي مدخل الشقة، هاي الطرقة قدامنا والمطبخ على اليمين. هاي مكان السفرة، هاي مكان السفرة. هذا جبس. طبعا اليوم خلصنا، نرجع من هنا. هاي الصالة، بداية الصالة، تمام. هذا فاصل بين السفرة وبين بداية الصالة. هاي الطبلية، تمام. هذا هو، هاي الصالة. بسم الله الرحمن الرحيم. هاي هي الصالة، تمام. هاي الصالة نهايتها. أوريكم هذا الشكل الكامل. هذا الشكل هنا طبلية، LED، فراغ، LED، طبلية، LED داخلي، طبلية، LED، والطبلية النهائية. هناك بيت الستارة تبع الشقة، تمام. وهذا هو المطبخ. وهاي الكاميرا اللي تفصل ما بين المطبخ والصالة، وهاي الكاميرا اللي تفصل ما بين الصالة والطرقة. ندخل على اليمين، هاي الطرقة، طبعا الطرقة الطويلة هاي هي. كمان طبلية نحط فيها سبوتات حسب المطلوب، تمام. هاي أوريكم إياها على الطولي، على الطولي. هاي طرقة، هاي غرفة كبيرة بدايتها. هاي الغرفة بيت نور خارجي، بما انها كبيرة والمساحة داخلية عملنا لها كمان هذا الشكل بالنص، نفس العملية، تمام. وهذه الستارة، طبعا ستارة الشباك. نرجع الغرفة الثانية. هاي الغرفة الثانية كمان بيت نور، بيت نور. هاي بيت نور. هاي كامل بشكل مستقيم. هاي الغرفة الثانية، هاي الطرقة. نرجع، هذا مدخل غرفة النوم مع الحمام بطبلية لأنه صغيرة. هذا المدخل، هاي الغرفة. ستارة وبيت نور وشرطان لد، تمام. جزاكم الله خير. طبعا كامل. هسه واقفين نحن على نبدأ ننظف الشقة من الجبس. الجبس نظفنا شوية غرفة نص. هاي الأرضية هننظفها إن شاء الله ونبدأ بعدين. وهاي طبعا شغالين بالسكينة الثالثة معجونة، هاي السكينة الثالثة. الغرف خلصوا هسه، نحن بقى عنا بس الصالة، إن شاء الله بكرة نخلص. ربي يجزاكم خير، تحياتي للجميع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونتمنى أخواننا اللي يشاهد الفيديو يعمل لنا اشتراك فضلا وليس بأمرا. اعملوا لنا اشتراك أخواني بالقناة، خلينا نرفعها، ما أنا خسران شيء. تستفيد أنت إذا عاوز أي شيء بخصوص الشقق، ممكن تلاقي شيء تستفيد منه وتنفعونا والله، والنافع الله. تحياتي للجميع، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هاي طبعا لوحة المفاتيح، وهاي مركبين نحن الحاجات الضرورية في مكانات هنا، في لسه مشان بيت النور تاركينه، إن شاء الله السبت نبلش. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.